اهلا وسهلا. اهلا وسهلا سي حسن. كيف حالكم؟ لا باس. مبروك عواشركم. الله يبارك فيك حسن. الصحة والسلامه. علينا وعليك الصحة والراحة وطول العمر. كمخ. كم؟ قول السي حسن، انا نجبد لك وتقول. حسن حسن حسن، بقى فيا الصراحه. ديالك هذا اخويا، علاش هادي انت جبتي هاد اللوين هذا؟ هذا كنقول 150 درهم. 150 درهم. وهذا؟ هذا حتى هو غنقولوا ليه 150 درهم. هذا؟ هذه كمخه، حتى هذا 150 درهم وديال سيدي بوشعيب. وهذا؟ كلشي 150 درهم. شتي كاع هاد الجويبات اللي غنجبدوا اليوم كلهم غنديروا لهم 150 درهم. والله يا اختي الا كتاخدي جلابه بالشرا بثمن الكرا، بغيتي تكرا ب 200 درهم، وانت دابا اليوم غتشري ب 150 درهم. كيفاش جيتك في هاد النوع تاع ها؟ عقل، سجل يا تاريخ، ها 150 ما درهم. ادراك ما بوشعيب، ما كاينش. انا اخو حسن. آه. جلابه كماخه زوينه، جلابه كتهز جميع الوقت ديالها هما هادو، جميع الفصول. يا سلام اللوينات، يا سلام. زواقات مختلفين. يا سلام. الزواقات مختلفين، كل زواقه كتلقى كل زواقه في شكل. هادشي عندنا بوحدنا. انت اللي بغيتي هذا اللي عند بوشعيب ولا بغيت هذا اللي شاد بوشعيب؟ اللي شاد بوشعيب. بغيت هذا ولا بغيتي هذا قولي لي هذا اللي شد حسن. يلا. آه. وبغيتي هذا قول لي حميد، هذاك اللي بيناتهم موف. بغيتي ديري شي عمره. والعبار شحال عبارة؟ شوية انتم ونص على زربتوا 100. علينا، حطيتوا علينا هنا خياطة سي حسن، من خياطة قبل بالنسبة نديروا في العجب. للخياطه، هذا اللي تشاهات السيدة اللي باغا تخيط، اللي تشاهاتو في الموديل ديال الخياطة ديروا في هذا، ما كاينش مشكل. يا راندا يا برشمان يا زوقة المعلم، اللي بغات دير، ما كاينش مشكل بالنسبة. وكذلك يا برشمان يا معلم يا روندا، اللي بغيتي هنا كيجي. الراندا. الراندا. اللي بغيتي هنا كيجي. ها المخ، عرفتي شو حسن؟ عجبني هذا اللون، لون بيقني. ما اروعك. صراحة لون واعر، وحتى الزواقه ديالو هذا واعرة وديال السي بوشعيب. واش كيفاش وضعتي حتى السي حسن وجيتي صورتي معنا، لانك خياط، وخياط مش اي خياط، خياط اللي يعني سنين هذه وقاري في la fac ديال يعني الحفاري، دز مع جميع الطبقات، مع جميع الحفاريات. يعني داك الشيء ايام زمان. انا الصراحة الوينات واعرين، هادو كلهم الوينات واعرين. روعه روعه روعه. اللي بغات شي حاجة مرحبا بها والف الروعة. مرحبا، دوز عند الدراري يصوروا ليها كاع الوينات اللي بغات، مرحبا والف مرحبا، ما كاينش اشكال في الحياه. المهم دابا هذا السي حسن اللي درنا له 150 درهم، ونقول لهم غدا ان شاء الله باذن الله لا سخر لا غنصور لكم عاوتاني الخياط هذا ديال المطلاسي، هو كذلك ديال 200 درهم، ديال تا هو نديرو ليه ثمن زوين اللي هو كذلك هو 4000. واللي بغى يجي عندنا المحل، حنا كيف حي الحسن شارع افغانستان الدار البيضاء، وغادي يجي غنلقى السي حسن اللي هو الخياط، والسي بشعيب تا هو كذلك اللي غادي يتعاون معك، والسي حميد والسي العالمي والسي محمد والسي وما عليكم كلشي غير كاين. هذا مولاتي والسي جا عندنا وتلقاو داكشي اللي بغيتو. وبالصحه والراحه، وموعدنا غدا ان شاء الله. صافي، العالمي قطع قنطه الدار.